ازيكم يا شباب؟ دلوقتي نبدأ مع بعض cellular respiration general questions. اول حاجة انا مش بقول ان ال questions دي سهلة، بس يعني محتاجين نركز فيها شوية، وان شاء الله هتلاقيها سهلة عشان الناس ما تكتئبش وتفتكر انها ذاكرت الدرس كويس وبرضه مش عارفة تحل الأسئلة. The first question: in the opposite compound, when the bond X is broken, it is produced A produced bond X broken، أكيد energy produced. فده سؤال مباشر وسهل ومش هنطول فيه، يبقى هنا energy. Number 2: which part is this specialized for storing energy؟ This is the same question، فهنقول ان هو part X اللي هو البوند هو ال responsible for storing energy، أو ال energy stored عند البونز. طيب question number 2: ATP molecules represent the energy currency in the cell because they هو يعني تحس ان كل الاجابات شبه بعض، بس هي C transfer the energy easily to perform the function of the cell. طيب مثلا A are the smallest molecule of energy in the cell، يعني هما مش smallest molecules of energy in the cell، الأقرب هي transfer the energy easily to perform the function. طبعا store the least amount of energy دي طبعا غلط، لأن هما store big amount of energy can save their energy for a long period، برضو دي مش صح بالنسبة لل ATP، فاحنا هنختار C transfer the energy easily to perform the function of the cell. يعني بيروحوا ياخدوا الانرجي ويلفوا بيها بقى في البلاد to all the body cells، او بيلفوا بيها في البلانت على البادي سيلز كلها، على البلانت سيلز كلها. Number 3: the structure of ATP molecules differs from the structure of ADP molecule. ده كمان سؤال مباشر، الاتنين differ in the number of phosphate group. Question number 4: which of the following compounds loses phosphate group during glycolysis؟ لو رجعنا تاني للجلايكوليسيس، ده سؤال سهل يعني ومباشر، ما تفتكرش انه عشان مش فاكر الجلايكوليسيس ارجع تاني عادي وشوف which compound loses phosphate. هتلاقي انه من الاول خالص الجلوكوز ده اخد فوسفات عشان يبقى جلوكوز 6 فوسفات. الجلوكوز 6 فوسفات بقى فركتوز 6 فوسفات، ده عادي 6 كربون 6 كربون. من فركتوز 6 فوسفات اضطر ياخد جلوكوز تاني عشان يبقى 1 6 داي فوسفات، بقى فيه 2 فوسفات. من 1 6 داي فوسفات اتقسم، حصل له سبليتنج، هو كان 6 كربون بقى 3 كربون، 2 مولكيولز كل واحد فيهم 3 كربونز، ولسه معاهم الفوسفات جروب. من فوسفوجليسرالدهايد للتو بايروفيك اسيد، هنا مفيش، ما جبناش سيره الفوسفات خالص، والفوسفات كارد اهو بالاي دي بي بقت ATP. يبقى هو ده الفوسفوجليسرالدهايد ده هو اللي لوزز الفوسفات جروب. نرجع بقى للسؤال اللي بعديه. Question number 5: the actual splitting during glucose oxidation occurs للفركتوز 1,6 دايفوسفات، عشان هو كان 6 كربون اتومز بقى 2 molecules من الفوسفوجليسرالدهايد، كل واحد بقى 2 compounds، يعني كل واحد 3 كربون اتومز. طيب which of the following processes is the source of energy in the living organisms؟ source of energy لو قال المين source of energy ساعتها نختار الفوتوسينثيسيس، لان الفوتوسينثيسيس ده المين source of energy لكل living organisms. لكن هو بيقول the source of energy عادي in the living organisms، فهنقول ال ATP. مادام قلنا source of energy يبقى ATP molecules. ماشي، source of energy، ولسه مجاوبينها في السؤال اللي فوق ان ال ATP هو ال source of energy، يبقى ATP in the plant and the animal cell. انا عارفة ان في ناس هتعترض على السؤال، ويعني في اسئلة الصراحة مش منطقية يعني ان هو يجيبها، يعني كان ممكن يجيب حاجات اوضح من كده. فهنا مثلا في السؤال اللي هو number 2 كان في سؤال هنا ال ATP source of energy، خلاص مش مشكلة، ممكن يكون في test yourself. Question number 7: the energy produced from glycolysis in the cytosol is stored in A molecules.
نرجع تاني للسيتوسول وهتلاقيها stored على ال ATP. ليه بقى؟ لان الانرجي اصلا يعني هي دايما الانرجي stored على ال ATP. تمام. لو قال الكترون او بروتونز ساعتها تختار الكو انزيمز اللي هو NADH و FAD، بس احنا energy يبقى stored على ال ATP. ونرجع تاني بقى للسيتوسول اهو. في السيتوسول الانرجي stored على ال ATP. في عندنا ATP و NADH. ليه ما اخترناش ال NADH؟ قلنا عشان ال NADH ده بروتون كارير. صحيح هيعمل ستورنج للانرجي، بس هو بروتون كارير، يعني هو بياخد الالكترونز، بيكاري الالكترونز الموجوده في البروتونز بس. لكن ما دام انرجي ستورد يبقى ATP بس. نكمل السؤال اللي بعديه. Question number 8. The number of ATP molecule that resulted indirectly from the conversion of a molecule of pyruvic acid into acetyl group is. طبعا انا ليه برجع للدرس تاني؟ عشان انا عارفة ان انا لو قعدت اقول كده وخلاص انت مش هتركز خالص. فهنا number of ATP molecules resulted indirectly from the conversion of a molecule of pyruvic acid into acetyl coenzyme A. يعني هو هنا محدد لك من البيروفيك للأسيتايل وكمان indirectly يبقى ما تختارش خالص ال ATP. لو رجعت بقى تاني للبيروفيك تحول لأسيتايل coenzyme A في كريبس سايكل، هنا هتلاقي ان عندك 2 NADH. ماشي. هو عايز 1 pyruvic molecule يعني 1 NADH. ال 1 NADH ب 3 molecules من ال ATP. تمام. 1 NADH ب 3 ATP. ليه اخترنا 1؟ عشان هو قايل اصلا 1 pyruvic molecule. ليه اخترنا الجزء ده بالذات؟ عشان هو قايل من pyruvic لأسيتايل جروب. ليه اخترنا ال NADH ما قلناش حاجة تانية؟ عشان قال indirectly. طيب the number of NADH compounds that result. ده question number 9. that resulted from 2 cycles of citric acid cycle. number of NADH compounds من 2 cycles يعني ال complete oxidation دي عادي تقدر ترجع للكاونت ده وتشوفها اهو. كام NADH من 2 كده الكاونت ده على 2 cycles من كريبس. كام هم 6 NADH. 6 الكاونت ده 2 cycles، فخلاص كده complete oxidation يبقى هم 6 NADH. يبقى الانسر will be 6. طيب question number 10. The fatty acid enter in the cellular respiration in the form of. الفاتي acid enter in the cellular respiration in the form of برضو acetyl coenzyme A. فالأسيتايل coenzyme A ده 2 كربون. يعني لو رجعنا هنا هتلاقي سهم كده في كريبس سايكل اهو. الفاتي acid enter as a form of acetyl coenzyme A 2 carbon atoms. ماشي. Question number 11. During glycolysis of 4 molecules of glucose. glycolysis بس مش كلها، مش 38 molecules of ATP. glycolysis of 4 molecules of glucose كام ATP molecules will be produced. طيب هو الجلايكوليسيس الريزلت بتاعته 2 ATP molecule و 2 NADH يعني 6 ATP. يزود لنا بس كلمة directly وساعتها نجاوب الإجابة اللي هو عايزها اللي هي 8. لأنه لو directly يبقى 2 ATP molecules multiplied by 4 molecules of glucose ساعتها هيطلع 8. Question number 12. The amount of ATP that resulted directly from the complete oxidation of 2 glucose molecules during Krebs cycle inside the mitochondria. عايز كام ATP resulted directly. كده ساعتها بقى نقدر نحدد، يعني عشان السؤال اللي فات ده ما كانش قايل directly تمام نعرف نكمل. complete oxidation of 2 glucose molecules
during Krebs cycle inside the mitochondria. طيب انت ممكن ترجع تاني لكريبس سايكل وتشوف كريبس سايكل produces كام ATP molecule. كريبس سايكل بتطلع ده ال1 جلوكوز molecule بتطلع 2 ATP كده، ده resulted directly من كريبس سايكل. تمام. 2 جلوكوز molecules هيبقى 4 ATPs. يعني السؤال ده تمام كده، هنا هيكون 4. Question number 13. The oxidation of one glucose molecule in the presence of oxygen during the aerobic respiration process produces كام ATP in the cytoplasm of the cell. هنا كمان قصده directly in the cytoplasm، فهيكون 2 ATP molecules، 2 molecules بس. تمام. مش هنحسب كمان اللي طالعين من ال NADH. ليه بقى مش هنحسب اللي طالعين من NADH؟ علشان دول لسه هيروحوا لل electron transport chain ويتعمل لهم يطلع منهم الانرجي دي وتكاري على ال ATP، فاحنا مش هنحسبها. هو بيطلع ATP molecules في السيتوبلازم على طول. Question number 14. ATP molecules are produced in all the following except dark reaction. واحنا ممكن نرجع للdark reactions. الفيديو بتاع الdark reaction هحطه لكم في الديسكريبشن بوكس، وكمان في فيديو تاني حطيت فيه الاكسيديشن والريدكشن والديفرنس بين الدارك واللايت رياكشن، برضو هحطه لكم في الديسكريبشن بوكس. في الدارك رياكشن كانت ال ATP بتتحول ل ADP عشان ناخد منها الانرجي عشان نعمل ريدكشن للكربون دايوكسيد. Question number 15. The oxidation of glucose in case of aerobic cellular respiration occurs through. Oxidation of glucose في الaerobic cellular respiration هو oxidation أساسا معناها losing gaining oxygen و losing electrons. تمام. oxidation معناها losing electrons و gaining oxygen. بس الجلوكوز في الايروبيك ريسبيريشن مش بيحصل له gaining oxygen. هو الايروبيك ريسبيريشن ده in the presence of oxygen، بس الاكسجين في الاخر خالص، فهنقول ان هو losing electrons from glucose. Question number 16. If it's possible to stop the reaction of Krebs cycle at the formation of succinic acid, the number of ATP molecule that resulted indirectly from one molecule of pyruvic acid. هنا لازم ناخد بالنا من حاجة. كلمة indirectly يبقى هنعد الكوإنزيمز. كلمة succinic acid يبقى هنعد لغاية الsuccinic acid. هنعد كام بقى؟ 1 pyruvic acid ولا 2 molecules؟ هنعد 1 molecule of pyruvic acid. يعني نروح تاني على الكريبس سايكل. هنا طبعا مش هينفع الدياجرام بتاع الكالكوليشن لان انت محتاج تقف عند الساكسينيك اسيد. هنعد كام مولكيول من الكو انزيمز بس مش من ال ATPs اللي عند الساكسينيك اسيد. فهنشوف هنلاقي هنا 1 NADH وهنا NADH وهنا NADH. ليه هنا 1؟ عشان دي 2 pyruvic acid فخدنا 1، يبقى 3 كل واحد produce 3 ATP يبقى 3 في 3 9 molecules of ATP. تمام. question number 9 molecules اهي موجودة 9 molecules. هنا الجلوكوز molecule حصل glycolysis. glycolysis produces 2 ATP و 2 pyruvic acid. تمام. دخلوا على الايه، على الميتوكوندريا يعملوا كريبس سايكل. يعني دي كريبس سايكل. ليه مش دي هي اللي كريبس سايكل؟ علشان هنا شايفين الكوانزيمز دي رايحة تعمل الكترون ترانسبورت تشين، والكوانزيم ده كمان رايح على الالكترون ترانسبورت تشين عشان ريليس الانرجي. فيبقى دي اللي على اليمين دي هي كريبس سايكل، واصلا 2 بايروفيك اسيد بيروح على كريبس سايكل. فايه البروديوس اللي طلع ده؟ ايه اللي بيطلع من برودكت من كريبس سايكل؟ هو الكربون دايوكسيد. تمام. طيب هيروح بقى الكوانزيمز ال NADH وال FADH2 على الالكترون ترانسبورت تشين.
طيب في حاجة هتدخل واتنين هيطلعوا. اللي هيطلع هو المولكيول اوف ووتر وهيطلع ATP، يعني الواي والزي دي ووتر و ATP. اللي هيدخل هو الأكسجين، يعني X و Y و Z و L هيكونوا أكسجين وكربون دايوكسيد ووتر و ATP. نروح بقى نرتبهم في اللي احنا قلناه، واحنا عارفين ان L ده خلاص كربون دايوكسيد و X أكسجين، فنروح نختار من الاختيارات دي L يكون كربون دايوكسيد و X أكسجين اهو. في حاجة تانية L كربون دايوكسيد؟ لا مفيش، يبقى هو ده ال Z ووتر وال Y ATP. تمام. طيب احنا كده اخترنا يعني جاوبنا question 1. question number 2 in process 1 اللي هي ال electron transport chain. هيحصل A occurs، هيحصل coenzyme oxidation ولا coenzyme reduction ولا كربون دايوكسيد ريليز ولا اكسجين ريليز. الكوانزيمز دي معاها هيدروجين، هتسيب الهيدروجين يبقى ده معناه اوكسيديشن. تمام. و question number 18. The complete oxidation of 2 glucose molecules required the occurrence of Krebs cycles for 2 times. وده سؤال مباشر، قصدي 4 times. 2 glucose molecules يكون 4 times. هو ال 1 glucose molecule بيحصل 2 times. برضو ده يعتبر سؤال مباشر يعني. number 19. In the equation glucose plus oxygen produces water carbon dioxide. The carbon dioxide is released released امتى؟ during glycolysis؟ لا. during Krebs cycle only؟ لا. after glycolysis؟ و before the entering and during Krebs cycle ماشي. هو after glycolysis و before the entering دي حاجة واحدة، during Krebs cycle دي موجودة. نروح نراجع الكربون دايوكسيد produced امتى اهو، بعد الجلايكوليسيس على طول. ادي 1 كربون دايوكسيد طلع، وده during Krebs cycle. after glycolysis و before Krebs cycle هي حاجة واحدة، وده during Krebs cycle. طيب question number 20. The coenzyme that receives hydrogen in each of the cytosol and mitochondria is NAD+. هو دايما اللي داخل بقلب جامد هو ال NAD+. ال FAD بيتأخر شوية، وهتلاقيه في كريبس سايكل بس مش في السيتوسول. وده كمان سؤال مباشر. question number 21. The number of electrons that are transferred by one NADH molecule to the cytochrome is المولكلز اللي الالكترونز اللي transferred by one NADH. هو ال H الواحدة، البروتون الواحد بيطلع 2 electrons. دايما نحفظ كده ان البروتون اللي هو H واحد ده بيطلع 2 electrons بس كده. فال NADH دايما شايل 1 بروتون فهيطلع 2 electrons. question number 22. The number of ATP molecule that formed in the electron transport chain and resulted from the oxidation of one glucose molecule is. ده سؤال مباشر يعني. ممكن تحسبه من الكالكوليشن او انت تكون عارفه ان هو 34. ليه؟ هم 38 ATP molecules بس هو عايز من الالكترون ترانسبورت تشين بس، فاحنا هنختار 34. وممكن نرجع تاني على الالكترون على الكالكوليشن ونحسبها. اهو الالكترون ترانسبورت تشين هيبقى هتاخد كل الكوانزيمز بس ما تاخدش ال ATP directly، فهم اصلا 38 ATP. شيل منهم 2 هنا و2 هنا، يعني شيل 4 يبقى 36 ATPs بس. تمام. فالسؤال يعني كان سهل. question number 23. During aerobic cellular respiration process the plant produces energy in
ماشي. the plant produces energy يعني directly، يعني امتى هيطلع الانرجي directly ATP كده، مش لسه هيروح يعمل electron transport chain. فامتى بقى؟ في الميتوكوندريا، في السيتوسول. السيتوسول بيطلع 2 ATP في الجلايكوليسيس، وجوه الميتوكوندريا بيطلع 2 ATP من كريبس سايكل. طيب question number 24. the electron transport chain is described by being الالكترون ترانسبورت تشين اسمها ريدوكس رياكشن، يعني اوكسيديشن ريدكشن رياكشن على طول، لانه بيحصل اوكسيديشن للكو انزيمز، وبيحصل ريدكشن للاكسجين مولكيول، لان هو بياخد الهيدروجين. اللي بيسيب الهيدروجين بيحصل له اوكسيديشن، اللي بياخد الهيدروجين بيحصل له ريدكشن. فالريدكشن هنا للاكسجين اتوم قصدي، والاكسيديشن للكو انزيمز، فدي اوكسيديشن ريدكشن رياكشن. تمام.